انا mature نتاع، قال له mature. المراة انا نختارها، personne d'autre. ايه، ذا عندك حق. Voilà، encore ربي يسامحني، encore une fois. Oui يا بنتي، اختاني يزي، هاني جاي. باهي باهي، OK، باهي، هاني جاي وتو نحكيو. هاو قدامي طفله تحفوني، مش طايح لي كل شيء. راك قلت لك باهي، يزي، باهي، تو نقول لها باهي. هذيا ما تطلع كان امي وراها قاعدة تدس فيها، خايفين نرجع كما كنت. علاش، شنو كنت؟ تحب تعرفها؟ زوفري كبير ومخمجها برشا. Ça fait un an et demi من وقفت الدخان et 2 mois après وقفت النساء. Eh oui. Bien sûr, je reste hétéro. Hein. Ah bah heureusement. Ah oui, hein. تعرف فما حاجتين، النساء والدخان، الزوز مع بعضهم مضرين بالصحة. بلي؟ Eh oui. منك نسمع. بس sincèrement كرهت كيفاش وليت. والله انا نقول اللي برشا رجال كانوا يتمناو يكونوا في الحالة نتاعو. اما ما كنتش نتمناه. L'entourage m'a forcé. Déjà الوالدة كانت خياطة كبيرة ومعروفة. تعرف كنت كي نقوم الصباح نلقى الدار معبيه بالنساء، ما نحكي لكش. وكي مشيت لل fac pire encore. علاش؟ هاني باش نقول لك، كنت باش ندبر راسي ونعمل شوية فلوس، نهبط للفريب ونشري lingerie بوان. C'est pas vrai. والله تعرف شنو نعمل لهم؟ نغسلهم وننظفهم ونبيعهم les étudiantes، وما نحكيلكش شكون اخر زاد. شكون؟ تعرف شكون؟ Les profs. Non, c'est J'avais pas un vrai. succès fou au niveau des notes d'examen. Bien sûr, j'imagine. مقبول شوية انت. تعرف كي خديت ال maîtrise جاتني l'occasion باش نهبط la marque Sensi de lingerie fille. اه، صار انت اللي هبطها؟ Eh oui.